السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل عروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي عرض فيلا راقية. هاي عندنا المدخل، طبعا هاي ظهر هاي البيوت بحيرة صابونجة، الفيلا في صابونجة. هاي حاليا اعمال دا يسوون سياج خارجي للفيلا. بسم الله الرحمن الرحيم نتوكل. طبعا هذا المدخل كله إلها يكون، هاي راح يكون هنا السياج يعزلها عن الباقي. وهاي بحيرة صابونجة امامكم، فيلا راقية 3 طوابق، 4 غرف وصالتين و6 حمامات. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي عندنا الصالة الأولى، طبعا مساحة الأرض 267 متر، مساحة الأرض الكاملة. طبعا الفيلا درجة أولى كلها ديكورات، مساحة البناء 170 متر. هاي عندنا الصالة والفيلا مؤثثة بالكامل. هاي عندنا الحمام أو البانيو الأول، هذا حولي صغير. هاي الغسالات عندنا هنا. هاي الغرفة الأولى داخلها حمام مثل ما ذكرت، شقة الفيلا درجة أولى يعني. هاي الطابق الأول عندنا صالة وغرفة وحمامات عدد 2، لأن أنا عبرت هذا الحمام أعتقد أو صورته. هذا حمام، وهاي مدخل الصالة، وهاي الغرفة الأولى. وهسه نتوكل على الطابق الثاني. طبعا الفيلا 3 طوابق، 3 طوابق. هاي هنا عندنا الغرفة الثانية، وأيضا حمام داخل الغرفة. كل الغرف ماستر، جميع الغرف ماستر. هاي بالطابق الأول حديقة، وهذا بالجانب الثاني يصير جراج للسيارة. هذا المكان يصير جراج للسيارة، يريد يسوي. وهاي كما موضح أمامكم. وهاي هنا عندنا حمام. وهاي عندنا الصالة الثانية بالطابق الأول. الطابق الثاني يعني. هذا المطبخ. طبعا الشقة مجهزة بالكامل، ما تحتاج أي مصرف، درجة أولى هي وأثاثها. هاي الصالون. نتوكل للبالكون. هذا البالكون الأول اللي هو بالطابق الثاني ما شاء الله. وهاي الإطلالة أمامكم مباشرة على بحيرة صابونجة، منظر كلش جميل يعني. هذا الطابق الأرض المرتفع، هذاك المدخل من هناك. وهاي الصالة الثانية ما شاء الله مجهزة بالكامل. هسه نتوجه إلى الطابق الثالث. نتوجه للطابق الثالث. هاي هنا عندنا غرفة، هم غرفة نوم. هاي الغرفة الثالثة، أيضا بانيو موجود. وفي هذا السطح هون. نعم، وهاي من هنا سطح، تخلي درج تصعد للسطح، فتحة هاي جاهزة. وهاي هنا عندنا الغرفة الرابعة، أيضا كبيرة كلش وبيها تراس كبير يعني بالكون. وأيضا بيها حمام. مجموع الحمامات 6، كل غرفة بيها حمام وحمامين خارجيات، يعني خارج الغرف. المجموع 6. وهذا البالكون الثاني بالطابق الثالث، وهاي الإطلالة الجميلة مال بحيرة صبنجة. الفيلا مساحة الأرض 267، مساحة البناء الصافي 170 متر، 6 غرف وصالتين و6 حمامات. تفاصيل إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح.